بابا خوخيطة بغات تاخد لي اللعبة ديالي بزز، واخا هي عندها اللعبة ديالها. بابا عطيها ليا. ولكن أبابا راها ديالي. قلت ليك عطيها ليا، اختك باقا صغيرة. ولكن أبابا حتى أنا راني باقا صغيرة. ما كتحشميش وليتي كتزايدي معايا في الهضرة؟ يلا غبري من وجهي. من داك النهار عرفت باللي حتى حاجة ما ديالي، كلشي ديال اختي. اديك لخايبه، فين غادا بهاد الكتوبه؟ ياك ما كيحسب لراسك بلي راكي حسن مني؟ ياك غار ارتاحي، راه ما عندك فين توصلي. علاش كتهضري معايا بهاد الطريقة؟ حيت هذه هي الحقيقة. ماما، هضري مع اختي خوخيطه، راه ولات كتجرحني بزاف بهضرتها، كتبقى تهضر معايا خايب حتى في المدرسه. راها غير كتضحك معاك، ما تزيديش فيه. كتضحك معايا؟ بابا، نجحت في الباك ب16 وبغيت ندخل لكلية الطب. ما موافقش. ولكن علاش؟ خاصها الفلوس بزاف وانا ما عندي ما نعطيك. قلبي على شي حاجة اخرى ولا خرجي تخدمي وخلصيها انتي. ولكن علاش غير انا اللي كيعاملوني بهاد الطريقة؟ فاش اذيتهم؟ ياك تا انا بنتهم في حالة. علاش كيخليوني نحس بلي ما كنستاهلش نكون هنا؟ بابا، بغيت نقرا في كليه خاصة ديال الهندسة والمصاريف ديالها 7 ديال المليون في العام. واخا خوختي الغزالة، ماشي مشكل، غير قولي لي شنو غادي تحتاجي وانا نتكلف. شحال من مرة كنت كنقول يمكن شي نهار يبغيوني حتى انا كيما اختي خوخيطه، ولكن هما عمرهم شي نهار ما بغاوني. بركة صافي، انا ما بقيتش مازال غنساينهم. من اليوم غنكون سند لراسي براسي، غنتعلم نبغي راسي وغنحقق الحلم ديالي بوحدي. السلام، عافاك، انا جيت بغيت نخدم. الخدمة في القهوة ماشي سهلة كما كتصوري، واش تقدري عليها؟ غنجرب، وحتى الا طحت غنعاود نوقف على رجلي، كون هاني. تبارك الله، عجبتني الجرأة ديالك، مرحبا بك معانا. واش ما كتسمعيش؟ من قبيلة وانا نعيط. اسمح لي يا اسيدي، غادي نجيب لك القهوة ديالك دابا. ديما كنشوفك كتعذبي وكتكملي، علاش كتصبري حتى لهاد الدرجة؟ حيت ما عندي حتى اختيار. الا ما وقفتش على رجلي بوحدي حتى واحد ما غادي يوقفني. حيت انتي الصراحة قوية بزاف، كثر ما كنت متوقع. كنشوفك كل نهار كتحاولي تغيري راسك للأحسن. كنحاول نولي احسن نسخه مني. أنا الصراحة بديت كنشوفك شي حاجة أكثر من وحدة خدامة هنا عندي. كيفاش؟ ما كرهتش تعطيني فرصة نكون في جنبك. من نهار دخلتي لحياتي كل شي تبدل. حتى انا حسيت براسي لاول مرة مرتاحة. أنا ماشي غير معجب بيك، أنا كنبغيك بزاف. اختي فريزيتا، تبدلتي بزاف. خوخيطه، كيف طرا وجرا وليتي ظريفة. ايوا اختي، انا كبرت ودرت عقلي. اختي الحبيبة ديالي، هاني جبت لك عصير درتو لك بيدي. ايوا شكرا اختي، ماشي مشكلة حبيبتي. ما عرفتش مالي اليوم، كنحس براسي كيدور. عفاكم ديروا شي حاجة، ما عرفتش مالها، خاصها تدخل العملية دابا، الحالة ديالها مستعجلة. للأسف وقع ليها شلل نصفي وما غتقدرش مازال تمشى على رجليها. كيفاش؟ للأسف هادشي غريب، لقينا مادة بكمية كبيرة في الجسم ديالك. وانتي عندك حساسية منها. بسبب هاد المادة وقعت لك سكتة دماغية، وللأسف تسبت لك في الشلل النصفي. ولكن انا الحاجة الوحيدة اللي شربت هي العصير اللي قدته لي اختي. كيفاش؟ واش اختي بغات تسممني؟ هي اللي دارت فيك هاد الحالة، هادي راها وحش، خاصك تشكي بيها، البوليس خاصو يعرف. انا ما نقدرش نكمل معاك فريزيتا، هاد المسؤولية كبيرة بزاف عليا، اسمحي لي. حتى انت امان كانيتو خليتيني في اول فرصة جاتك. كنت كنظن باللي على الاقل انت الوحيد اللي غادي تبقى معايا. صدمتيني فيك بزاف. الجمال الحقيقي كيبدا بالعناية اليومية. خاصني نحافظ على بشرتي ديما ونبان أنا الأفضل. اختي الحبيبة، كيفاش توقع لك هكا؟ واش ما حشمتيش؟ جاية كتسوليني من ورا هادشي كامل اللي درتي فيا؟ باقا مازال باغا تكذبي على ماما وبابا؟ انتي اللي حطيتي ليا السم في العصير وبغيتي تقتليني. شنو؟ انا راني ما بقيتش غنقدر نمشي على رجلي بسبابك. واش تهنيتي دابا؟ كيفاش قدرتي ديري هادشي في اختك؟ انتي راكي ماشي غير ظلمتيها، ولكن حاولتي حتى تقتليها. واش هذه هي التربية اللي ربيناك؟ انا ما درت والو، هي غير كتكذب. انا مظلومة. حنا مبريين منك من اليوم. ما بقاتش عندنا بنت سميتها خوخيطه. مادموزيل خوخيطه، انت موقوفة بتهمه محاولة القتل ديال فريزيطه. علاش دارت فيا هادشي؟ ها هي دابا دخلات للحبس وضيعات حياتها. انا كنحس براسي عييت بزاف، ما عرفتش واش غادي نقدر نوقف على رجلي مازال. مازال الحياة ما سالاتش، انت قوية وغاتولي احسن ان شاء الله. خاصني ضروري نوقف، ما نقدرش نبقى هكا حياتي كاملة. فريزيتا حبيبتي، كي بقيتي؟ خدينا ليك هاد الهدية من عند أركانيك، حيت خاصكي ضروري تعتني بالبشرة ديالك واخا راكي هنا. حيت شوفي راكي قدرتي توقفي مزيان، كملي هكا. واش باقا كديري التمارين اللي علموك في الترويض؟ الحمد لله، دابا وليت كنقدر نوقف شوية احسن من الاول. بصراحة وليت كنفرح غير ملي كنجي نشوفك. كنت كنظن حياتي سالات، ولكن كانت غير البداية. جرحوني بزاف ديال الفواكه وكاين اللي تخلى عليا، ولكن لقيت اناناسيتو ساندني حتى تشافيت وحققت الحلم ديالي، واليوم انا طبيبه.